قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا. وبركاته. يا عبد الله يعين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. يلا يا ابو جاموس، ابو جاموس، ابو جاموس. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فأكيد لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين.